اخ. شو بك يا بابا؟ شو صاير معك؟ كسرت يا فطومة، انا عم بلعب طابق. الحمد لله على سلامتك يا بابا. الله يسلمك يا فطومة. ألف الحمد لله على سلامتك يا أبو فطومة. شو صاير معك لحتى جايينا بهالحالة؟ واحد من رفقاتي كسرني بالطابة وتبهدلت هالبهدلة هيدي. هاد ذنبي لأنيتو زعلتني قبل ما تنزل. شو هالحكي اللي عم تحكي يا ماما؟ اللي بيجي على النسوان ما بيكسب، لأنه زعلتني قبل ما تنزل ورجعت هلأ أنت مكسور وطاردينك من المباراة. ما تكوني أنت دعيتي علي. أنا ما دعيت عليك، بس كل ما بتزعلني بصير معك مشكلة. تتذكر لما نكدت علي ورحت على المطعم وطلع الأكل خربان ورحت على المشفى؟ فعلا يا بابا، لما زعلت الماما ورحت الشغل قسموا لك نص الراتب. حتى لما بتزعلني وبتروح بتنام وبتشوف كوابيس. يعني إذا ما زعلتك ما رح يصير معي شيء يعني؟ فعلا يا بابا، لما بتزعل الماما بتصير لك مصايب. لما بتحكي للماما كلام حلو بصير عندك شغلات حلوة. انت هيك شايفة يا فطومة؟ ايه يا بابا. أنا طالع يا ست الكل.